الأسرة حصن وملاذ، والأسرة من أغلى النعم. العلاقة الزوجية. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. العلاقة الزوجية المستقرة هي صمام أمان الأسرة المسلمة، ومعرفة الزوجين لحقوقهم والسعي للتكامل بينهم كفيل بإذن الله بحياة مستقرة وهادئة. لذا فإذا فهم الزوجين بعضهم البعض كانت الحياة الزوجية أكثر هدوءا وسعادة واستقرارا. أيها الأزواج الكرام، العلاقة الزوجية ليست مبنية على الندية أبدا، بل هي مبنية على المودة والحب والرحمة والتعاون والإحسان والتغاضي والصبر والتسامح. إذا بنيت تصوراتنا عن العلاقة الزوجية بناء صحيحا معتدلا، عشنا في سعادة وهناء بإذن الله. اللهم احفظ أسرنا وأبناءنا، وصلى الله على نبينا محمد. الأسرة حصن وملاذ، والأسرة من أغلى النعم.